وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي أرسل إلى العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه الذين هم بحور العلم والحكم، صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إخواني وأحبائي وزملائي وأصدقائي، منذ أعوام كثيرة ما قدمت أي خطبة أمام العلماء باللغة العربية. هذه أول مرة، أول مرة. الآن أنا في ميدان التيه وفي ميدان سيناء. إن الشيخ عميد الجامعة قد قدم أمامكم بأن أساتذتنا أساتذة الجامعة كلهم متخرجون من الجامعة الكبار، من جامعة أم القرى. قرى جمع قرية، أم القرى، والأم بمعنى الأصل، فمعنى أم القرى أصل القرى. إن القرى كلها من جميع الدنيا ترجع إليها. إن الأم تسمى أما، لماذا؟ لأنها أصل البلد، وكل شيء يعود إلى أصله. فجامعتنا كلها في جميع الدنيا ترجع إلى أم القرى. فبعدهم إن صاحب أم القرى إذا كان موجودا لا يسع للمنظور ولا ينبغي للمنظور ولا يجوز للمنظور أن يقدم أمام صاحب أم القرى خطبة. وثانيا، هناك المشهور بين العرب، إن العرب يسمون أنفسهم عرب. أتعرفون معنى العرب؟ عرب معناه الإزهار، كأنهم يعدون أنفسهم بأننا نحن نقدر على الكلام، على الفصاحة والبلاغة. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، ونحن نقدر على البيان. ويسمون أنفسهم عرب، ويسموننا عجم. أتعرفون العجم؟ العجم أنا أقول لكم، العجم هو الحمار والفرس. يا سبحان الله، أليست فيكم هذه العصبية؟ والله إني بنفسي في إسلام آباد إن أخذت حفلة هناك بين العرب، أنا قدمت أمام العرب هذا الكلام، قلت لهم: لماذا سموتم أنفسنا، لماذا سموتمونا عجما؟ فالعجم الأجماع جرهها جبار وجرهها جبار. أتعرفون؟ العجم هو الحمار وهو الخنزير وهو الكلب. يا سبحان الله. فالمنظور إذا كان من العجم فكيف يقدر أن يتكلم باللغة العربية الفصحى أمامكم؟ يا سبحان الله. وثانيا، إنهم يسمون أنفسهم قريش. أتعرفون قريش؟ قريش تسخير قرش، وقرش هناك حوت متكبر، حوت من الحيتان متكبر في البحر، يتكبر على الحيتان الأخرى. فالقريش يسمون أنفسهم قريشا، يقدرون نحن بمنزلة ذلك الحوت الكبير المتكبر الذي لا يعد الحيتان الأخرى شيئا، بل يأكلهم ويبتلعهم ويلتقمهم. فالتقم الحوت وهو مليم. فهؤلاء العرب يسمون أنفسهم عربة، ويسمون أنفسهم بالقريش، ويسمى عدنان وقهتان وفلان. إنهم سمونا بالعجم. فالعجم الحمار كيف يقدر أن يقدم أمامكم الخطبة؟ فلذلك أنا ألتمس سيادة الشيخ أن يقدم هذه العريزة
التي أنا أقدمها أمامكم أمام العرب. لماذا سموتمونا عجما؟ وثانيا أنا أقول لكم الله سبحانه وتعالى استفاكم من قراكم ومن أوطانكم ومن بلاد مختلفة ومن بلاد شتى. إن الله سبحانه وتعالى استفاكم. لماذا؟ الذي يختار هذا العلم النبوي، العلم الإلهي، العلم السماوي، والله إن الله سبحانه وتعالى إنه من المصطفين الأخيار، كما أن الأنبياء يكونون من المصطفين وإنهم من المصطفين الأخيار. الله يكون مصطفيا والنبي يكون مصطفى، فكذلك الطلبة والعلماء إنهم من المصطفين. قولوا سبحان الله، قولوا الحمد لله، قولوا الحمد لله. يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي، يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وأنا اخترتك. الله مختار وموسى مختار، الله مختار وموسى مختار. الله مختار أي مختير، وموسى مختار مختير. هل هناك فرق بينهما أم لا؟ اللفظ وإن كان واحدا ولكن بينهما فرق. موسى مختار بمعنى مختير، والله مختار بمعنى مختير. فموسى مصطفى والله سبحانه وتعالى هو المصطفي. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. فالمصطفي هو الله سبحانه وتعالى، والأنبياء وكذلك العلماء والطلبة والحفاظ والقراء والمجودون كلهم من علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، مولانا منظور مینگل صاحب نے جو عربی میں بیان کیا، چونکہ یہ 2026 اور کا نیا بیان جو عربی زبان میں انہوں نے خطاب کی، اور یہ بنگلہ دیش ملک میں انہوں نے ان کو ایک تقریب کے موقع پر کسی جامعہ معہد میں بلایا گیا تھا، دعوت دی گئی تھی کہ آپ آئے اور اپنے اظہار ما فی الضمیر کرے، اور مکمل بیان حضرت مولانا منظور مینگل صاحب نے، جو کہ تقریباً آدھا گھنٹے کا بیان ہے، لیکن میں نے اس کا کچھ کلپ اپنے اس چینل پر اپلوڈ کیا ہے تاکہ ویڈیو زیادہ لینتھی نہ ہو، لمبی نہ ہو۔ اس وجہ سے میں نے مختصر چھوٹا 5 سے 7 منٹ کا کلپ اپلوڈ کیا ہے۔ دوسری بات یہ کہ مولانا منظور مینگل صاحب کے اس بیان سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے اور ہمیں کیا نتیجہ ملتا ہے کہ مولانا منظور مینگل صاحب کا اس بیان سے، تو چلے سنتے ہیں کہ مولانا منظور مینگل صاحب کی اس بیان سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مولانا عربی زبان میں اچھا خاصا مہارت رکھتے ہیں، اور ساتھ میں یہ ہمیں اور دیگر مسلمانوں کو اور پاکستان والوں کو اس بات پر فخر ہونا چاہیے کہ ہمارے علماء بھی اس قدر قابل ہے کہ وہ اپنے مادری زبان، اپنی قومی زبان کے علاوہ دیگر اور اسلامی زبان عربی جو اہل جنت اور مسلمانوں کی زبان ہے اس میں بھی مہارت رکھتے ہیں، ان پر بات کرنے پر، اظہار ما فی الضمیر کرنے پر قادر و قدرت رکھتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے ان علماء جو پاکستان والے خاص طور پر اپنے ان علماء کی قدردانی کریں، قبل اس کے کہ یہ نہ رہے اور ہم زیادہ پھر قدر کرنے پر لگے، قدر کرے بعد میں کہے وہ فلاں عالم بہت زیادہ حقدار و حق گو تھا، تو اس میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو فائدہ یہی ہے کہ ہم وقت سے پہلے ان کی زندگی ہی میں ہم ان کی قدر کریں۔ تو اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو ان علماء اور حق گو علماء، حق پرست علماء کی قدردانی نصیب فرمائے۔